عليكم ازول مره خاوم، تحية طيبة للجميع. نهار غنغيجن مرقده مقران مهرجان ناظور للعلوم، مهرجان ناظور للعلوم اجن ملتقى اجن مسمونت اجن ومرقده مقران. جاء مرة تلاميذ، طلبه، اساتذه، اجن مجموعة المعاهد عليا، اجن مجموعة الجامعات، اجن مجموعة المدارس السن تشيد باش تقدم الانتاجات السن الابتكارات السن ديال مجال الذكاء الاصطناعي. المهرجان نقص الشعار الذكاء الاصطناعي في خدمة منظومة التعليم والتكوين المهني. بقى مهرجانه باش غادي يسلك جنو مرقده مقران، جا التلاميذ، الطلبة، الاساتذه، المخترعين، المبتكرين. نشجع المتميزين، نشجع الطلبة المتميزين، التلاميذ المتميزين المتفوقين باش نقدم الاختراعات السن، باش نقدم الابتكارات السن دي المهرجانه. والمهرجانه غادي يسير على حال شان 30 ابتكار اختراع قدمت مجموعة المؤسسات. والمهرجانات نظمت مؤسسة النور للتميز الدراسي، اك جامعه محمد الاول، اك مدينة المهن والكفاءات، دايس مجموعة الشركاء، كليه متعددة تخصص بالناظور، المدرسة العليا للتكنولوجيا بالناظور، المدرسة العليا للتكنولوجيا بوجده، المدرسة الوطنية للذكاء الاصطناعي ببركان، مجموعة المؤسسات، ثانوية طه حسين، ثانوية المطار، ثانوية الناظور الجديد، الى غيرها من الثانويات. والسين مجموعة المدارس الخصوصيه، مؤسسة الرساله، مؤسسة الافاق، مؤسسة الاذكياء، الى مؤسسة دار العلوم، مرينا جمعية مدرسي علوم الحياة والارض، مرينا وسين مجموعة الاختراعات غاصن وقدمتها، اضافه الى جامعه كليه متعددة خصوص بالناظور غاصنتين النوادي، نادي الذكاء الاصطناعي ونادي الاعلاميات. وسيد قدم لي مجموعة المشاريع باش تبينا للتلاميذ مجموعة الاختراعات، مجموعة الابتكارات المتميزة. غادي ندير الناظور، خصنا نشجع تنظيم الناظور، نشجع التلاميذ يجي المتميزين، اسنو شفوس اسنو وين امر قيادي الاساتذة، ناس متخصصين، ناس خبراء، ناس مجموعة المدن شركات، باش انه ممكن نشجع اكثر البحث العلمي في المجال، الابتكار في المجال الذكاء الاصطناعي، واسنو شفوس باش تطور العمل السن وتشكر كناو التغطية الاعلامية. شكرا. مرحبا جميع المؤسسات التعليميه، التلاميذ الاعزاء، الطلبة الاعزاء، الحضور ديالهم معنا مهرجان الناظور للعلوم. مرحبا بالجميع، نتمنى ان تكون هذا الحضور ديالكم، هذه الزيارة ديالكم مفيدة جدا، لان الهدف ديالنا هو اننا نديروا واحد الملتقى وواحد المهرجان وواحد اللقاء وواحد الفضاء للتبادل، للمعرفه، للعلوم، للتحفيز، للتوجيه. وبغينا كلكم كتلاميذ وتلميذات وطلبه وطالبات انكم تكونوا متفوقين، لان انتم هو عماد ومستقبل ديال البلاد ديالنا. اذا الهدف ديالنا هو انكم تستافدوا اكبر استفاده من جميع الورشات اللي كاينه على مستوى التنظيم ديال هذا المهرجان. عندنا ازيد من 30 ورشه. هذه الورشات غتحاولوا تشوفوهم ما امكن ما قدنا الوقت، لان دابا حاليا الورشات اللي داخل كلهم عامرين. غادي تستناو واحد 5 دقائق، 10 دقائق maximum، غادي يدخلوا وغادي يخرجوا اللي كاينين لداخل. OK، باش تسمحوا لينا واخا كاين الشمس شويه، غادي واحد 10 دقائق maximum تدخلوا وتحاولوا تدخلوا كل ورشه من الورشات تستافدوا منها. OK، لان كاين ورشات كثيرة ومتعددة وفيهم مجموعة المشاريع، مجموعة الابتكارات، مجموعة الاختراعات اللي غتستافدوا منها ان شاء الله تعالى. وسمحوا لنا غادي تستناو معنا شوية لان كلشي الورش عامرين، لان درنا بالنسبة للورشات كل ورشه عندها واحد الوقت ديال 15 دقيقة تقريبا باش يشرحوا مزيان للطلبة ويوضحوا لهم وطرحوا الاسئلة ديالكم. هاد الورشات باش تطرحوا الاسئلة ديالكم، جميع الاسئلة اللي كتبغيو تعرفوا عليها ولا تعرفوها من خلال هاد الاختراعات طرحوها، وغادي يستجيبوا ويجاوبوكم ويتحاوروا معكم بشكل سلس ان شاء الله. شكرا جزيلا لكم ومرحبا بكم جميعا. شكرا. اللي غادي دير لنا la date، l'heure ولا météo. فداك الشيء علاش بغينا نحاولوا نديفلوبيو في ال miroir ونحاولوا نديروا un miroir فيه la date، l'heure et la météo. اغلبية الوقت كنخرجوا كي داير، فبس حنا ما كنخرجوا الوقت عندنا نخرجوا كي داير. Alors داك الشيء علاش قررنا نديروا la météo. اذا انت غير كتكون تبروسي les dents ديالك ولا تغسل وجهك وكتشوف في ال miroir directement كتكون عارف شنو تلبس. فاذا قبل ما تكون خارج من الدوش تكون عارف شنو تلبس، en même temps ما كتجلسش لوطا. ان شاء الله بغينا نديفلوبي في هذا ال miroir الى تحققوا les moyens ان شاء الله les besoins ديالنا. Alors بغينا نديرو un système اللي يكون عنده علاقة. Lycée ديالنا، c'est-à-dire un système اللي يعطينا مثلا les jours fériés، l'emploi du temps، les examens اللي غادي يكونوا عندنا، les profs اللي يجيو يجيو، bien sûr. Alors pour le moment حاولنا نديبانيو les moyens اللي عندنا ودرنا هذا، ف j'espère bien que si des questions. سولت دابا تلفتي فوتي في هادشي كامل، يعني ان شاء الله نراجع كيف؟ ايوا، حنايا اصلا كنحاولوا نقصوا شوية من ديك التليفون، اصلا العينين كنضروهم، فاذا كنحاولوا يعني هادشي نمشيو خايب، بالعكس هكا احسن. تبارك الله عليك، شكرا. Miroir intelligent. هذا ال miroir كما كنعرفوا عندك عندنا un miroir normal، صافي كنشوفو في راسنا الا بغينا. Alors فكنقولوا اليوم صباح العشيه، فداكشي علاش قررنا اننا نديرو في ال miroir ديالنا. اللي مهتم بالبرمجة كيعرف ان كاين ادوات ولغات ديال البرمجة اللي كيحتاج انه يتعلمها. مثلا Python هي اللي معروفة بزاف. كاين الناس اللي كيعرفوا لغات برمجة اخرين. هنايا كاين هذا الشيء، هنا كاين الدور ديالي باش اننا نتعلموا نتعاونوا. هنايا واحد النظرة خفيفة على هاد les événements. هنايا اول يعني journée scientifique، هو يوم علمي درناه في faculté. الهاكاثون، هذيك المسابقة كان فيها 40 participants، والفائزين كانوا عندهم يعني جوائز ماليه. واحد l'atelier pratique اللي كان على l'intelligence artificielle، اللي منو غنديروا واحد la présentation من بعد ان شاء الله. Les membres du club غندير عليهم، يعني كاين سبعة ديال les membres. دابا غادي Station Total هادي نخدموا، يعني الاغلبية تاع المسيرة. La théodolite بحال هكذا. هي théodolite. هي théodolite كتعبر لينا distance angle، وهذه كتعبر لينا les coordonnées. فيها.